السلام عليكم ورحمة الله ومرحبا بكم في قناة دار غزلان. اليوم غادي نصاوب واحد الكيك كلشي الناس كيعجبهم اللي هو كيك بالحامض، ساهل وبنين في نفس الوقت. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش نشوفوا المقادير والطريقة. غادي نحتاجوا 4 ديال البيضات، كاس ديال سكر سنيده بالعبار ديال الكاس ديال العنبه، كاس لاروب ديال الزيت، كاس لاروب ديال عصير الحامض، 2 كيسان ديال دقيق الفورس، 2 باكيات ديال الخميره ديال الحلوى، باكيه وحده ديال لافاني وشويه ديال الملحه. في اناء غادي نفرقوا اصفر البيض من بياض البيض، كيف قلت لكم راه عندنا 4 البيضات. كنزيدوا عليهم هنايا سكر سنيده، واللي بغى القياس ديال الميزان هنايا راه عندي 150 غرام ديال سكر سنيده. كنطربوهم مزيان بالباتور، وهنا واخا نطربوه بالطراب اليدوي غنطربوه مزيان حتى يبيض. غادي نزيدو لافاني ونزيدو الزيت هنا عندي 100 غرام، ونطرب مزيان. ونزيد عصير الحامض حتى هو عندي 100 غرام، ونطربوه مزيان حتى يندمجوا العناصر كاملين. من بعد غادي نزيد الفورس، من بعد ما غادي نضيف ليه الخميره ديال الحلوى، ونبقى نزيد الفورس غير بشويه بشويه، ونخلط غير بشويه باش الخليط ديالنا ما يهبطش. من بعد ما كنكملوا الفرص كيجينا الخليط واحد شويه عاقد، ولكن غادي يخفف ملي غادي نزيدو عليه ابيض البيض. كنزيدو شويه ديال الملح على ابيض البيض، وكنطلعوه مزيان حتى كيولي بحال الثلج. ونزيدو على الخليط الاول حتى هو غير بشويه بشويه باش يبقى الخليط ديال الكيك ديالنا خفيف. دائما الطحين اولا بياض البيض كنزيدوه على دفعات، على 2 مرات او على 3. وفي مول مدهون بالزبده ومرشوش بدقيق الفورس كنخوي فيه الخليط ديال الكيك، وكنهز الاناء الفوق باش يجيني الكيك منفوخ ملي يطيب. وندخلوه للفران على درجه حراره 150 درجه، الفران يكون شاعل من الفوق ومن التحت مده ديال 40 دقيقه. وإلا كان الفران ديال الغاز كنشعلو على الكيك من التحت عافيه تكون قليله حتى يبدا يتحمر، عاد نشعلو عليه من الفوق. وللتزيين غادي نحتاج 5 المعالق كبار ديال السكر كلاصي، وشويه ديال عصير الحامض، شويه ديال البيستاش، وعجين السكر وملون. فوق الرخامه رشيت شويه ديال السكر كلاصي حيت غادي نسرح هذيك عجين السكر، ما بغيتهاش تلصق.
كنسرحها بالمدلك حتى كترقق واحد شويه. بغيتها تولي رقيقه غير بحال هكا. وغادي ناخذ هاد الطابع اللي يخرج ليا شكل ديال الورده، وغادي نطبع وريدات. هنا التزيين كيبقى على حسب الذوق، كاين اللي كيبغي يسقيها غير بالسيرو ديال الماء والسكر سنيده، اولا الماء والسكر والحامض. كاين اللي كيبغي يزينها بالعسل واللوز، كاين اللي كيبغي يزينها بلا كونفيتور مع الكوك. انا اختاريت نزينها بهذه الطريقه. هنايا غنقطع وريدات صغار وكبر منهم. هنايا غادي ناخذ واحد شويه من هذاك عجين السكر باش نزيد عليه الملون. هنايا غنزيد عليه ملون اصفر غير واحد شويه. صافي ونخلطوها مزيان حتى غادي يخرج لينا هذا اللون الصفر. غادي ناخذ منه واحد حبات صغيورين غير باش نزين هذوك الوريدات، باش يجينا بحال الرحيق ديال الورد. كنزين كاع الوريدات وكنحتفظ بهم على جنب حتى كنزين الكيك ديالي. وهنا معلومه غير باش الوريدات اللي كيشيطوا راه ما كيتلاحوش، كنخليهم فواحد الساشي واخا يقصاحوا فاصون واخا ما ناكلوهمش من بعد. المهم غير نزينوا بهم. كناخذ سكر كلاصي من بعد ما غربلته وكنزيد عليه بشويه بشويه عصير الحامض باش نتحصل على واحد الخليط بحال الكلاصاج. ما كيكونش عاقد وما كيكونش خفيف في نفس الوقت. غادي نبدا نزين في الكيك ديالي. غادي نكب عليه هذاك الخليط ديال السكر كلاصي مع عصير الحامض. غادي نزين بواحد الخط ديال البيستاش من بعد ما حمرته واحد شويه وهرمشته شويه. وفي الاخر غادي نزين بهاد الوريدات على حسب الرغبه. انا اختاريت نزين الكيك ديالي بهاد الطريقه. الكيك ديالنا هذا هو الشكل النهائي ديالو. انا غادي نقطعو باش نشوفوه حتى من الوسط كيف كيجي. ها هو الشكل ديال الكيك ديالنا من الداخل، كيجي منفوخ ورطب وحتى في المذاق كيجي بنين بزاف بزاف. غادي يعجبكم اكيد لان المذاق ديال الحامض كيعجب الناس بزاف.
هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. ما تنساوش ديروا لايك للفيديو وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد، وبصحه والراحه.